عليكم وكنتمنى بانكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كيف ما شفتوا في الفيديو اليوم غادي نهضروا على التكوين المهني او Ausbildung في المانيا. يعني قبل من كل شيء جيبوا ستيلو او قلم، مذكره او ورقه، يعني باش تقيدوا كل شيء المعلومات المهمه بالنسبه لكم، وطبيعه الحال شي حاجه تشربوها خصوصا انتي بنانا بصحتكم. اول حاجه قبل من كل شيء غادي نبداو شنو هو التكوين المهني في المانيا. هو عباره على ثيوري، يعني كيمشي الانسان او الواحد يعني يومين في الاسبوع للمدرسه، وعلى براتيك اللي هو 3 مرات في الاسبوع كيمشي، يعني سواء على حسب الاوسبيلدونغ، سواء يعني في المستشفى او في بنك او في شركه يعني وغيرهم. اليوم غادي نهضروا يعني على اقوى يعني او اكثر المهن اللي عليهم الطلب بزاف خصوصا في المانيا. يعني غادي نبدا باول اوسبيلدونغ اللي عليها الطلب بزاف. يعني كيف ما كنعرفوا الهرم السكاني ديال المانيا يعني شائخ، يعني فيه شيوخ بزاف كبار السن، يعني داكشي علاش كيحتاجوا بزاف ديال الناس، سواء يعني العمال الخدامه. بالنسبه للديور العجزه، يعني في دار العجزه كيحتاجوا المساعدين. وبالنسبه لسميت الاوسبيلدونغ هنا في المانيا يعني Altenpfleger oder Gesundheitspfleger. وبالنسبه للمده ديال هذه الاوسبيلدونغ هي 3 سنوات. يعني بالنسبه للسنه الاولى كيف ما قلنا بان الاوسبيلدونغ فيها الخدمه والقرايه، فان الواحد كيتخلص شهريا بين 950 اورو الى 1000 اورو بغوتو. يعني بغوتو بمعنى ما فيهاش، مازال ما فيهاش الاقتطاعات يعني ديال الضرائب ديال التامين الصحي وغيره. يعني فاش كيقطعوا هادشي كله كيجيكم نيتو على حساب كل شخص. فبالنسبه للسنه الثانيه فكتكون بين 1000 اورو الى 1100 اورو. وبالنسبه للسنه الثالثه فكتكون بين 1100 الى 1200 اورو شهريا كنهضر، يعني مده 3 سنوات. فاش كيتخرج يعني بعد 3 سنوات فالوظيفه كتكون كتسنى، يعني هما محتاجين نسبه كبيره اصلا والطلب عليهم بزاف. يعني ففتره وجيزه غادي تلقى الخدمه على حسب المستشفى او دار العجزه اللي بغيتو تخدموا فيها. بالنسبه يعني للاوسبيلدونغ الثانيه اللي هي يعني Krankenpfleger oder Krankenschwester، هادو يعني على مستوى التمريض، يعني ممرضه او ممرض، فعليهم الطلب بنسبه كبيره يعني هائله جدا. يعني الوظائف موجوده، يعني بالنسبه حتى هي يعني نفس الاوسبيلدونغ الاولى، فالمده ديالها 3 سنوات. بالنسبه للسنه الاولى ف يعني كيتخلص الواحد 1040 اورو، السنه الثانيه 1100 اورو شهريا، السنه الثالثه 1200 اورو شهريا بغوتو كيف ما قلت، يعني بدون اقتطاعات. من بعد ضروري كيجيو الاقتطاعات. بالنسبه للاوسبيلدونغ الثالثه فهي كوفمان او كوفراو، يعني بمعنى تاجر او تاجره. يعني هادو يحتاجوهم بزاف هنا في المانيا، يعني في كول سنتر، يعني في سونتر دابيل او في الشركات يعني الكبرى والصغرى كلهم يعني محتاجينهم بزاف. المده ديال هاد الاوسبيلدونغ او التكوين المهني 3 سنوات. يعني كيبداو من السنه الاولى 900 اورو، السنه الثانيه يعني 1000 اورو، السنه الثالثه 1000 1100 اورو. يعني ومن بعد يعني الوظيفه كتسنى. وبالنسبه للاوسبيلدونغ الرابعه اللي هي بنك كوفمان او بنك كوفراو، يعني موظف في البنك. حتى هي المده ديال الاوسبيلدونغ 3 سنوات. السنه الاولى كيبداو ب 950 اورو، السنه الثانيه ب 1000 اورو، السنه الثالثه 1070 اورو. ومن بعد يعني الخدمه موجوده 100% حتى هي. الأوسبيلدونغ رقم 5 فهي إلكترونيكا إنجريتو أودا سيستيم، يعني داكشي ديال الإلكترونيات في السيستيم. وكيحتاجوهم بزاف بالنسبة للميديسين تكنيك، بالنسبة للناس اللي كيخدموا الأجهزة اللي كيكونوا في المستشفيات، اللي كيكونوا في ديال التصوير الإشعاعي وغيره. يعني هادو كيحتاجوهم حتى هما بزاف. والمدة ديالها 4 سنوات. يعني السنة الأولى كتبدا يعني ب 975 أورو شهريا بغوتو، وبالنسبة للسنة الثانية 1000
€1200 عفوا 1020€. بالنسبة للسنة الثالثة 1105€، وبالنسبة للسنة الرابعة والأخيرة 1155€ أو 1160€ تقريبا يعني. ومن بعدها إن شاء الله الخدمة حتى هي موجودة جدا يعني. فوق ما تتصوروا ألمانيا علاش هي أقوى دولة يعني من ناحية التصنيع، فعندهم شركات بزاف ومستشفيات يعني بزاف مستشفيات سواء كبيرة أو صغيرة يعني. بالنسبة للمختبرات كاينين بزاف ديال الوظائف اخرين، بزاف تاع الاوسبيلدونغات اخرين يعني. كل واحد يشوف الميول، اهم حاجه الميول ديالو يعني اش بغى يدير. لان يعني الصعوبه ديال الاوسبيلدونغ ماشي هي الصعوبه ديال الشتوديوم او الدراسه يعني. بالنسبه للاوسبيلدونغ يعني رقم 6 يعني فهي اختيار او اختيارين مربي او مربيه يعني في روضه الاطفال كيندرغارتن. عليها الطلب يعني بنسبة كبيرة جدا حتى هي هائلة يعني. حتى عندهم خصص كبير يعني في الكيندرغارتن يعني في الروضات يعني ما كيلقاوش فين يديو اولادهم يعني. لدرجة يعني كيخصهم يبقاو في الدار يتسناو مدة طويلة إلا باش يرجعوا يخدموا يعني. بالنسبة للألمان أو الأجانب أو غيرهم يعني الفترة الزمنية ديال هاد الأوسبيلدونغ يعني كتختلف حسب يعني كل ولاية. كيف ما كنعرفوا بأن ألمانيا فيها 16 ولاية يعني فكتختلف يعني القوانين ديال كل ولاية على أخرى. وبالنسبة يعني الأوسبيلدونغ فكتراوح الفترة الزمنية ديالها يعني بين 2 إلى 5 سنوات. فبالنسبة يعني اللي عندهم اللي كيقراوها في فترة 2 يعني كيكون الدخل ديالهم يعني داخل يعني خلال الأوسبيلدونغ أو ما بعد الأوسبيلدونغ كيختلف يعني على الناس اللي كيكون قراو يعني مدة 5 سنوات هاد الاوسبيلدونغ هادي ديال مربي او مربيه. فبالنسبه يعني كتراوح من 1000 يعني ابتداء من 1000€ يعني الى 3000€ يعني واكثر. فهاد الاوسبيلدونغ يعني صراحه بالنسبه اللي بغاها وعنده الميول يعني الدراري الصغار وعنده الخاطر فعلاش لا. هنايا غادي نكون وصلت لنهايه الفيديو. كنتمنى نكون فدتكم بهذه المعلومات. وكيف ما سبقت قلت بان هادو 6 ديال الوظائف او الاوسبيلدونغ يعني اللي اكثر طلبا في المانيا يعني اللي محتاجين فيهم الناس يعني ابزوفات يعني بسرعه يعني. اذا بقاو من دابا فيعني اذا بغيتوا يعني فكاينين بزاف ديال الوظائف الاخرى اللي ممكن الواحد يديرهم يعني. فقط كتبوا في جوجل يعني حاولوا تبحثوا يعني المعلومات كاينه كثيره بزاف. وبالنسبه اذا عندكم شي اوسبيلدونغ معينه فخليوها كتبوها في جوجل، او عندكم شي اسئله خليوهم ليا في الكومونتير يعني. كيف ما سبقت قلت فكاين ما كاينش لينك معين يعني. بالنسبه للاوسبيلدونغ كيخرجوا بزاف ديال الصفحات يعني باختلاف المدن باختلاف الولايات حتى هما. فشكرا بزاف على المشاهده، وكنتمنى تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا الى الفيديو المقبل. مع السلامه.